أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما إنه عليم حكيم وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم صراط الله صراط الذي له ما في السماوات وما في الأرض إلى الله تصير ألا إلى الله تصير ألا الرحمن الرحيم
الذي خلق فسوى والذي قدر سنقرئك فلا بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم